يعني ايه دين؟ وايه لازمة الدين في حياتنا؟ الدين فيه واجبات كتيرة ولا لا؟ طبعا. ايه اول واجب على المكلف؟ معرفة الله. الإله مطلق، واحنا عشان نفهم اي حاجة لازم تكون محدودة. الدين بيدينا تصور عن الإله مازال محدود، بس هو أوسع تصور محدود. هل في الإسلام ما يدعو إن أنت تفكر وتسأل؟ خطأ. كل البني آدمين هما بيحاولوا يوصلوا للحق، حتى الناس اللي بتنكر الحق بتحاول توصل للحق. طب هل احنا فعلا مجتمع مبني على المعاني والقيم الدينية؟ هل احنا فعلا مجتمع متدين زي ما بيقولوا؟ اكتشفت ان كتير من فهمنا للدين مش جاي من الدين، جاي من المجتمع. إني جاعل في الأرض خليفة، يعني إيه؟ الخلافة مش الحكم. الخلافة لما تيجي تبص على كلام العلماء يقولك التخلق بأخلاق الله. أصلا 100 سنة اللي فاتوا حصل خلل في منظومة الفهم الدين، خلت يحصل تشدد مش في محله. المنظومة دي جابت لنا ناس بفهم للدين مختلف عن الفهم اللي كان عندنا في 1400 سنة اللي فاتوا، اللي من ضمنهم مثلا بكل بساطة زي داعش، حد زي سيد قطب. طيب سيد قطب لو تقرأ كلامه قال إن ربنا سبحانه وتعالى ما أرسلش الدين إلا من أجل الحكم، فجعل أساس الدين هو الحكم. بالتالي جالنا فكرة إن الخلافة هي الحكم، فكرة جديدة. في تفسيرات كتير أوي ربنا عليها غلط. بحاول أعرف أنا لو عندي معتقدات معينة أنا ليه عندي المعتقدات دي، مش إزاي أثبتها. في الشريعة بيميزوا بين كافر الدنيا وكافر الآخرة. كافر الدنيا ده الإيه؟ الشخص الذي لا ينطبق عليه أحكام المسلمين. لا أنا منبهر وزعلان لأن المعلومات اللي أنت بتقولها لي دي كأني أول مرة أسمعها. كل واحد فينا اتولد على دين أهله، مسلم، مسيحي، يهودي، بوذي أو حتى ملحد. كل واحد فينا بيدعي إنه صح والتاني غلط. كل واحد فينا فاكر إنه أحسن من غيره، بس الحقيقة غير كده خالص. وقبل ما نعرف إيه هي الحقيقة لازم نسأل ونفكر وندور. وأول سؤال لازم نسأله هو يعني إيه دين؟ نصيحتي ليكم في الحلقة دي حاولوا تنسوا كل حاجة اتعلمتوها قبل كده. افتحوا صفحة جديدة وبيضة زي الطفل الصغير. استفتوا قلوبكم وحكموا عقولكم، واهم حاجه افتكروا انها مش اهلي وزمالك. محمد سامي، تعالوا نسمع منه ونتعلم حاجه جديده. انا شادي شريف وده جي توكس. محمد، أهلا وسهلا. اخبارك ايه؟ الحمد لله. ازيك؟ نورنا. نورك. معلش سهرناك. لا حلو قوي. فايق يعني كده؟ لا تمام، جاهز نبتدي؟ فايق وهفوق معاك. طب يعني حلو إن شاء قوي، الله. حلو قوي. طيب عايزك تعرفنا نفسك كده سريعا. اوكي. درست ايه؟ تخصصت في ايه في الجامعه وبعد الجامعه؟ اوكي. انا اسمي محمد سامي. انا درست في الجامعه، اتخرجت عملت بكالوريوس اقتصاد في الجامعه الامريكيه. بدات في هندسه بعدين اتخرجت من اقتصاد. اوكي. وفي وسط الجامعه بقى عندي شغف معين بتعلم الدين والفلسفه، فبعد ما اتخرجت عملت ماجستير في الفلسفه في الجامعه الامريكيه برضو، وابتديت ادرس شويه علوم شرعيه وكده عند المشايخ. بعدين بعد الماجستير سافرت بريطانيا، عملت ماجستير تاني في فلسفة الديانات ودكتوراه برضه في نفس المجال من جامعة أوكسفورد. حلو قوي. واو. عندك ولاد؟ لا لسه. ان دعواتك. شاء الله ان شاء الله. طيب اعتبري ابنك الاول. اوكي. فعايزك تاخدني كده خطوه خطوه، هناخد الموضوع من الاول. يعني ايه فلسفه لو بتشرحها لطفل صغير؟ اوكي. هو سؤال صعب. لانه الفلسفه مش علم ليه موضوع، مفيش مجال معين الشخص اللي معتني بالفلسفه بيشتغل فيه، وفي تعريفات للفلسفه على قد عدد الفلاسفه.
الى حد ما، مش للدرجه دي بس يعني كل حد بيبص لها من ناحيه معينه. وفي اتجاهات في الفلسفه، يعني انا في جامعه معينه لو رحتها يقولوا لي ايوه اللي انت بتعمله ده اسمه فلسفه، في جامعه معينه لو رحتها يقولوا لي لا احنا ما بنعملهاش كده في الجامعه دي. ففي مواريث او traditions، تقاليد مختلفه في دراسه الفلسفه. فممكن اقول لك انا شخصيا بشوف الفلسفه بثلاث طرق. شخصيا في تعريف استفدته من واحد يعني فيلسوف انجليزي اسمه ديفيد أودربرغ، بيقول الفلسفه هي اي سؤال لو فكرت فيه يعني بعمق. هو بيعتبر كده اي شيء لو اخدته وفكرت فيه بعمق هتلاقي نفسك بقيت فيلسوف. ده جانب منها، انك بتشوف ظاهره وبتحاول تشوف ايه اللي وراها بالظبط، عايز تفهم هي ايه دي. ده معنى الفلسفه انا بميل ليه. في معنى تاني للفلسفه انا بميل بيه اللي هو ليه دعوه بالانتقال من ظواهر الاشياء الى بواطنها، انك عايز تشوف ما وراء الشيء، تنتقل من الحس للمعنى، من الظاهر للباطن، من الشيء كما يبدو للشيء كما هو بالفعل، أو من النظرة الضيقة للنظرة الأوسع للأمور. ده معنى تاني. لو انتقال من طريقة معينة لرؤية الأشياء لطريقة تانية. وفي معنى أنا ميال ليه الفترة اللي فاتت، إنه الفلسفة هي نوع من الفرجة على العقول، وأنا مؤخرا مهتم قوي بده. إنه الفرجة على العقول. أيوة. بمعنى يعني أنا من 7 سنين كنت بنظر للفلسفة على إن هي شيء بيساعدك على إنك تحتج على أمور معينة وإلى حد ما تثبت الحقيقة. وكتير من الناس بتقول إن الفلسفة هي كده بالفعل، هي نوع من طلب الوصول للحقيقة عن طريق الجدل والاحتجاج. فدي رؤية ممكن تكون مش صدامية، بس في شيء أنت عايز تثبته. أنا مؤخرا بقيت في شيء عايز أتأمله أو أتفرج عليه، والشيء ده عقلي وعقل اللي حواليا. بحاول أعرف أنا لو عندي معتقدات معينة، أنا ليه عندي المعتقدات دي؟ مش إزاي أثبتها، أنا إيه اللي وصلني ليها؟ هل هو نوع من التكوين النفسي اللي وصلني ليها، ولا هي أفكار متسقة أنا قدرت لما أفكر أوصل لكذا، ولا هو أنا شخص خيالي واسع أو ضيق فخيالي بيصور لي الحياة من حواليا بطريقة معينة فإداني منظور. فأنا بشوف الفلسفة على إن هي مجموع من الثلاث حاجات دي: تفكير في مسألة بعمق، أو رغبة في الانتقال من الأمور الظاهرة لي الأمور اللي غايبة عني، أو النظرة الشائعة للأشياء لحقيقة الأشياء، أو مسألة إنه هي حاجة بتساعدني لما أقعد مع حد نبتدي أنا هو كده نفهم مع بعض كل واحد فينا وصل للقناعات والأفكار اللي هو وصل لها إزاي. حلوة. والتالتة دي أكتر واحدة أنا حاليا عايش معاها ومبسوط بيها وبحاول أمارسها في معاملتي مع نفسي وفي معاملتي مع غيري. هنخش عليها بعمق دلوقتي. طيب اشرح لي ايه العلاقة بين الفلسفة والمنطق؟ اوكي. المنطق أداة، حتى في ناس بتشبهها بتقول لك المنطق زي النحو. واحد من مدرسين المنطق اللي كتبه اسمه عبد الرحمن الأخضري، كتب زي كده منظومة، زي قصيدة كده تعلم الواحد المنطق بطريقة، عارف زمان في المدرسة لما كنا نتعلم الحاجات في صورة أغاني، صح؟ فهو كتب حاجة شبه دي. هو بيبتدي: الحمد لله الذي أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة، فالأطفال بيغنوها: الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة، صح؟ ويخش في الكلام عن المنطق، فبيقول في النص: وبعد فالمنطق للجنان اللي هو العقل نسبته كالنحو للسان، فيعصم الأفكار عن غي الخطأ، وعن دقيق الفهم يكشف الغطاء. شايف رايمين كده شويه الاطفال جداً يحفظوها طريقه حلوه جدا تعلم اولادك، بس محتاج اقراها كذا مره عشان افهمها. أيوة صح. فهو بيقول المنطق للعقل زي النحو للسان، زي ما النحو مجموعه من القواعد بتساعدك انك تستعمل اللغه صح، المنطق مجموعه من القواعد بتساعدك انك تعرف الافكار صح. فمثلا يساعدك ان انت تعرف هل في واحد قدامي بيدعي دعوه، بيعمل كليم وبيحاول يحتج على الدعوة دي، هل احتجاجه ده
بيسموه مثلا احتجاج برهاني، يعني هو فعلا دليل ما يخرش المية زي ما بيقولوا، ولا هو احتجاج شعري بيعتمد على عواطفك عشان يوصلك لحاجة تانية، ولا هو احتجاج خطابي بيعتمد على مجموعة من الأقوال المشهورة المتعارف عليها ويستخدمها كدليل، مع إن هي أنت قابلها بس عشان هي متعارف عليها مش عشان هي دليل بجد. ولا بيستعمل احتجاج جدلي اللي هو بيبدأ من مسلمات عندنا احنا الاتنين ويوصل لنتيجة من خلالها، مش بالضرورة تكون النتيجة دي صح. أو بيعتمد على حاجة بيسموها السفسطة، اللي هو يديك حاجة تشبه الحقيقة بس هي مش الحقيقة فيضحك عليك بيها. ودي شغلانة صنعة. فهو المنطق إلى حد كبير بيعلمك إزاي تفرق ما بين طبيعة الحاجات دي، فيعلمك هل أنا قابل الأمر ده عشان دليل، ولا أنا قابله عشان ده عاطفتي عايزة مني كده، ولا أنا قابله عشان أنا نشأت في المجتمع ده، لو كنت نشأت في مجتمع تاني كنتش هقبل الكلام ده. فالمنطق أداة من أدوات الفلسفة. أيوة صح؟ أداة للفلسفة وأداة حتى في كل العلوم، بس أيوة بالنسبة للفلسفة هو أداة. أوكي، عشان ما تبقاش الفلسفة من باب الفلسفة وخلاص كده، ما تبقاش كده بنحلق كده وبنطير، مع إن ده مفيد. يعني كتير فكرة إنه بس إحنا بنفكر من أجل التفكير أو من أجل توسيع الخيال وبعدين نحس إيه دي فكرة كويسة، طب تعالى نزينها على ميزان المنطق. تبتدي بس كده وبعد كده توزنها. أيوة. عشان بس لو سبت نفسك من غير منطق خالص أيوة. ممكن تروح ما ترجعش. بالظبط، ممكن تروح ما ترجعش. وممكن أنا مؤمن جدا إن الحق شيء مهم، ففكرة إن حد بيتكلم بمنطق عجبني صح. بس مش بيؤدي إلى الحق مشكلة كبير، وبتأدي للناس إن هي ممكن تعيش في أوهام معينة وتعزز الأوهام دي عن طريق أمور يبدو إن هي فكر. يعني في واحد اسمه ديفيد هيوم، فيلسوف اسكتلندي في القرن ال18، قال جملة يعني ترجمتها إنه العقل أداة الشهوات. هو كان مقتنع إن مفيش حاجة اسمها منطق. كان مقتنع إن إحنا نفسنا في حاجات معينة وبنبررها لنفسنا عن طريق العقل، وكان شايف إن الفلسفة هي يعني بتعمل كده. أنا مختلف معاه في كون إن كل التفكير كده، بس إحنا كتير بنكون عندنا هوى معين، عندنا رغبة معينة عايزينها ونحاول بعد كده نحاول نعقلنها. المنطق بيحفظنا إحنا من ده. ده مناسب للشخص الفيلسوف لما يكون عايز يحتج، عايز يحط أفكاره على ميزان، بس مناسب كمان للشخص لو أنا وإنت أصحاب وإنت تصرفت تصرف وأنا قررت معنى إن شادي تصرف التصرف ده إن هو عايز الحاجة الفلانية اللي هي مش كويسة، أنا أقدر لو أنا شخص متمرس في المنطق إن أوصل لأ على فكرة أنا ما عنديش سبب منطقي أحس إن شادي عمل ده عشان الحاجة اللي تضايق. فمفيد لي على المستوى الشخصي مش بس على مستوى الفلاسفة اللي بيحاولوا كل واحد يحتج على شيء معين. حلو قوي حلو قوي. طيب نبتدي بقى نخش في الحتة اللي انت تخصصت فيها قوي. اوكي. انت ابتديت بالفلسفة، الماجستير بتاعك كان فلسفة. ايوه. بعد كده الدكتوراه بقت فلسفة الدين. صح. او الأديان. ايوه. ايه الفرق او ايه العلاقة؟ يعني مش عايز اقول فرق او علاقة، انت قول لي. بص ده برضو من الحاجات اللي ملهاش إجابة واحدة. أنا بس في معادلة أنا وصل لها ومقتنع بيها، ولما بقعد مع ناس أنا هم نتفرج على عقول بعض، ده الجانب اللي فيا اللي بحب أفرجه عليهم. أنا بشوف إن الفلسفة والدين عندهم هدف مشترك. الفلسفة كما أفهمها اللي هو الانتقال من الظاهر للباطن، من الأشياء كما تبدو لحقيقة الأشياء، من الوهم إلى الحقيقة، ومن الأنا إلى المطلق. إنه في إنسان هو عايز يعتقد اعتقادات معينة بس عشان هو نشأ عليها، وبعدين الفلسفة بتعينه إن هو يشوف هل فعلا الاعتقادات دي هي صح ولا مجرد إن أنا بقبلها عشان هي حقيقية ولا عشان أنا نشأت عليها. هو ده نفس ذم الدين، ليه هذا ما وجدنا عليه آباءنا. فالمعاني دي أنا بشوفها مشتركة فيهم الاثنين. اللي أنا بشوفه فأنا بشوف إن هما الاثنين عندهم هدف مشترك، بس أنا بشوف إن كل واحد فيهم بيساعد التاني في حاجة معينة. يعني الفلسفة بتوصلك لأمور معينة زي إن الإنسان بيسعى للحق،
تقدر ان انت فلسفيا، انا يعني اعتقد ان احنا نقدر فلسفيا نبين ان كل البني ادمين هم بيحاولوا يوصلوا للحق، حتى الناس اللي بتنكر الحق بتحاول توصل للحق. دي حاجه ممكن نتكلم عنها. وممكن توصل ان في علاقه بين الحق والخير مثلا، وتوصل ان في امور بتعين الانسان انه يوصل للحق والخير. زي ايه؟ زي مثلا زي الصداقه، زي ان الانسان يرتبط بالجمال، وزي 3 4 5 حاجات. بس الحاجات دي بتكون مجرده شويه. يعني طيب احنا عايزين نبقى رحيمين، عايزين نبقى خيرين، عارف غسان مطر اعمل الصح، صح. بس اعمله ازاي؟ انا بشوف ان الدين بيعين لينا، يعني بيدينا الناحيه الكونكريت من فكره طب انا اوصل للحق ازاي، اوصل للخير ازاي. انا اعترفت ان في مبدا اعلى للوجود، واعترفت ان نفس الانسان مثلا ممكن تضحك عليه وتوهمه علشان مصالحها. ازاي اخرج من دي لدي؟ الدين بيعين لك طريق. الفلسفه ما اظنش ان هي قادره على تعيين طريق، فهي بتقول لك ان في طريق محتاج تمشيه، بس مش تقدر توريك الطريق نفسه. انا مش انا مقتنع ان الفلسفه ما تقدرش توريني الطريق نفسه. انا مقتنع ان هي ممكن توصلني لان انا عندي امور معينه مطلوبه، ولما اوصل ليها واروح ابص على الدين احس ايوه هو ده اللي هيوصلني. فهي بتمهد لي، بتهيأ لي قدرتي على استقبال واستيعاب الدين. فهي بتفيد الدين في الحته دي. والدين بيفيدها بان هو بيديها تفاصيل الصورة اللي هي محتاجة توصل لها. هديك مثال بسيط لو مش عايزني أوصل. مثال. الإله مطلق infinite، وإحنا عشان نفهم أي حاجة لازم تكون محدودة. صح. إحنا ما نقدرش نفهم شيء مطلق. فعندنا حل من اتنين: يا إما محمد يقعد لوحده يدور على فهم محدود للإله، وشادي لوحده يفضل يدور على فهم محدود للإله، وأنا أقول الإله من وجهة نظري كذا، والإله من وجهة نظري كذا، والإله من وجهة نظري أنا متأثر بتجربتي الشخصية ومشاكلي وتحيزاتي، وعندك نفس الكلام، وعند أصحابنا نفس الكلام. الدين بيدينا تصور عن الإله مازال محدود، بس هو أوسع تصور محدود. فبيقدر يقول لي ربنا مش كذا، حتى يقول لك كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. فيقول لك ربنا مش كذا، ما تضايقش ربنا للطريقة دي، ما تضايقهوش الطريقة دي. الطريق ليه واسع، بس مش معناه ان اي حاجة تعملها مقبولة. فيرسم لك مجموعة من الحدود. فهو عامل زي الشخص اللي لقى نفسه في صحراء، وبس حد قال له شوف دول خطين واسعين، بس امشي في وسطهم ما تخرجش عنهم وهتوصل بعد كده في الآخر. فمن الناحية دي كلنا عايزين نخرج من الصحراء، كلنا عايزين نروح للمطلق، بس قدراتنا الشخصية ما تقدرش تعمل لنا ده. الدين بيدينا الطريق بسعة كافية تسمح لكل واحد فينا ان هو يكون عنده باب اللي هيدخله هو، فواسع كفاية بس برضو ضيق كفاية ان احنا ما نبقاش كل واحد متسوح لوحده. فبيقولك لا، لو ده تصورك عن ربنا ضيق وسعه الى اخره. حلو قوي. لا، ده تصورك عن نفسك خلي بالك ممكن تكون بتضحك عليك. ده مفهومي عن الدين. طبعا في تفاصيل اكتر طبعا من كده، في تفصيل بس ده أكتر. مفهومي عن الدين، علاقته بالفلسفة وليه هو بيفيد في الحتة دي. طيب خليني اسالك سؤال قريب من الحته دي. بدايه اهتمامك ودراستك للفلسفه، هل كان ايه الدافع؟ بمعنى هل كان عندك شكوك وتساؤلات فقررت تدرس فلسفه عشان تساعدك ان انت تجاوب على التساؤلات دي، ولا كان عندك يقين بس ما كنتش عارف ترد على كل حاجه وكنت عايز تعرف ترد على اللي بيشكك؟ وصل لك السؤال كويس؟ بص، هما كذا حاجه. يعني أنا القصه دي بدات من من بشكل رسمي، يعني شكل واضح، كان ليها بوادر، بس بشكل واضح من 13 سنه. ما كنتش متخيل ان اللي انا فيه النهارده هو نتيجه ال 13 سنه، وفهمي للفلسفه اتغير عن وقتها، وفهمي للدين اتغير عن وقتها، فهمي عن نفسي اتغير وقتها، فهمي عن اتعامل مع الشك ازاي اتغير وقتها. الاسئله زي ما قلت لك، اسئلتي بتكتر اسرع من اجاباتي. هل ده معناه ان الانسان يبدا يشك، ولا ايه السؤال اللي يشكك وايه السؤال اللي ما يشككش؟ بحس كل سنه تفسيري للقصه بيتغير بناء عن شكل الرحله.
الكلام ده ممكن ما يكونش واضح قوي، هحاول اوضحه. اوكي، وقول لي ويمكن الدافع اللي كان نوضحه. قول لي الدافع اللي كان في الاول كان ايه؟ في عايز كذا أعرف. دافع. في دافع انا اكتشفته متاخر، كنت ناسي القصه. لما دخلت الجامعه في الجامعه الامريكيه، اول 3 فصول بناخد كورسات عن الكتابه، وكل كورس من الكتابه بيبقى ليه غرض معين. فتاني كورس اللي هو في الترم الثاني، كنت برضه فاكر اليوم ده كان في ماتش في كاس الامم الافريقيه. كنت في الكورس كان اسمه effective argument، يعني الجدل الفعال، ازاي في كتابتك تكون شخص قادر تحتج على اللي انت عايز تقوله. والدكتور دخل قال من ضمن الحاجات اللي قال كل شيء نسبي. فانا بكل سذاجه قلت له لا، مش كل شيء نسبي. قال لي يعني اديني مثال حاجه مش نسبيه. قلت له الاخلاق. غسلني، ما غسلنيش كتهزيء طبعا لا فاهم. بس قال كلام انا اول مره اتوقع لده، اتعرض لحاجه زي دي. احنا برضو تعرضنا قبل الجامعه للعلوم الانسانيه عموما تعرض قليل سطحي. جدا. انا كنت طول عمري فاكر ان انا هخش طب، فبدرس بيولوجي وبدرس كيمستري وبدرس فيزيكس وكده وماث والحاجات دي. ما درستش عمري لا تاريخ ولا علم اجتماع ولا فلسفه، فداخل بكل يعني براءتي. قلت له الاخلاق، فطبعا رد عليا رد انا ما عرفتش ارد عليه، افحمك زي ما بيقولوا كده. بس عمري ما اثرش فيا، بس خلى في سؤال في بالي، عارف، سرع بذرة سؤال معين. بعدين سنتين ما عرفتش ترد. وما كانش عندي رد، بس ما كنتش مهتم كفايه برضو ان انا ان انا ارد. حسيت يعني انت ماشي، انت راجل امريكاني اصلا، يعني انت جاي من البيئه دي وانا جاي من بيئه تانية، بس ده ما كانش مهم بالنسبه لي. بس انا متاكد ان ده ساب اثر جوايا، يعني ما اظنش ان هي ما سابتش اثر. انت انكرته بس هو ساب اثر دلوقتي وانت بتبص على الموضوع، حاسس ان هو لا ساب اثر وكان سبب من الاسباب. اكيد. اكيد، يعني انا مقتنع انه ان الانسان عموما اي تغير بيحصل جواه بيكون طويل، يعني بيحصل بالراحه قوي، وبيبدا بحاجات هو مش واخد باله، بس هي بتمهد له ان هو لما الكريتيكال بوينت تيجي يحس بحاجه معينه. انا بيتهيأ لي كده، يعني ده قناعه شخصيه. بعدين مع الثوره ابتدى يبقى عندي شويه اهتمامات فكريه، وابتديت ان انا عايز اسمع كل الناس اللي في الدنيا. فمن اول عمرو حمزاوي لحد حازم ابو اسماعيل، كل دول ناس حاولت اقابلهم، ومنهم ناس قابلتها بالفعل ومنهم ناس ما قابلتهاش، بس كنت عايز اسمع كل الناس. ما كانش عندك توجه معين في ساعتها؟ كنت عايز تسمع كله؟ لا، يعني كنت كده. عايز اسمع كل الناس. كان عندي تحيزات بس ما منعتنيش ان انا اكون عايز اسمع كل الناس. وبتهيألي دي خصلة فيا، دي حلوة قوي. يعني بيبقى لحد النهارده بتهيألي بيبقى صعب عليا قوي ان انا انتقد، اخد موقف معلن من فكرة من غير ما اكون اتعرضت لاحسن حد بيقولها. وده شيء مبطئني جدا في حياتي. لا بس حاجه حلوه، العكس بشوفها ميزه. انا مبسوط بيها. انا مبسوط بيها. هل ليها تبعات؟ ليها تبعات، بس دي حاجه انا مبسوط بيها. ومن ضمن فسمعت كله، قررت انت تقعد معاهم كله. من ضمن الاصحاب اللي كانوا عندي صاحب برضه له توجه سياسي معين، مش هقوله عشان الناس عموما بتربط التوجه ده بالالحاد، فانا مش عايز ازود الستيريوتايب يعني. فكنت بتكلم معاه، وكان اول واحد في حياتي قبله قال لي انا لا مؤمن ولا مش مؤمن. طب يعني قال لي يعني انا ما عنديش اسباب كافيه تخليني اكون مؤمن بربنا، وما عنديش اسباب كافيه تخليني مش مؤمن بربنا، فانا محايد. دي اول مره احس ان انا احب اتكلم مع الشخص ده في المواضيع دي، بس انا ما اقدرش اتكلم معاه فيها وانا مش مستعد. فابتدى يبقى عندي فضول، بس ما تحولش تاني لعمل. بعدين واحد صاحبي تاني جالي out of nowhere، اداني كتاب لشخص معين وقال لي لازم تقرأ الكتاب ده عشان تعرف تبقى عارف انت مؤمن ليه وكده، لازم احنا كمؤمنين نكون عارفين ده. وصاحبي ده ألحد بقى اصلا. بس ده كان جزء من رحلة انه يا جماعة الاوبشن ده موجود وبيزيد. الفترة دي عموما من 2011 ل 2015 صح، حصل فيها موجة معينة، بيتهيألي هديت شوية، بس حصل فيها موجة معينة من الخروج من الدين. بالظبط، حقيقي.
ناس كتير قالت الحجاب، يعني كان في نفور كده أيوة. من حاجات معينة. أيوة. اوكي. من الأسباب مفهومة جدا طبعا. بتقلي برضه. طب فده سبب. السبب التالت ليه دعوه بالاقتصاد. انا كنت شغوف جدا بالاقتصاد، يعني كنت في الاجازه ما بين الترم والترم بروح اشتري كتب الترم الجاي عشان اذاكر. يعني فاكر ابويا اللي زمان كان بيقول لي يا ابني سيب الرياضه وروح اعمل حاجه مفيده، كان بقى اللي هو بيقول لي يا ابني سيب الكتب، روح العب، روح الجيم، خد منشطات، يعني اعمل اي حاجه بس سيب الكتب دي. فكنت شغوف جدا بالاقتصاد. بعدين في يوم كان في مسابقه في اللي عاملاها اليو اس ايد عن التنميه الاقتصاديه، عن بحث عن التنميه الاقتصاديه، بجائزه مش عارف 5000 جنيه ولا حاجه، ده كان وقتها مبلغ يعني قيم جدا. فرحت لاستاذي في الاقتصاد، راجل يعني من اكتر الناس ليها فضل عليا في حياتي، قلت له في الموضوع ده. قال لي طيب اقرا الكتابين دول. اداني كتابين الاثنين عكس بعض، واحد بيقول حاجه والتاني بيقول لا. يعني واحد بيقول ده الطريق نحو التنمية الاقتصادية ودعم الدول الفقيرة، وواحد تاني بيقول لو احنا عايزين نساعد الدول الفقيرة مش ده خالص اللي احنا محتاجين نعمله. وقفت قدام شخصين عارفين في المادة دي اكتر مني بكتير جدا، وانا مش عارف احكم بينهم. ودي كانت بداية بحثي عن فكرة المعيار. بداية حاجتين. اول حاجة بحثي عن فكرة المعيار، تاني حاجة بحثي عن اصول الافكار. طيب فلان ده بيقول كده ليه؟ لما نشوف اللي قبله، لما نشوف اللي قبله تزامن ده مع اني انا خدت ماده تاريخ الفكر الاقتصادي في الجامعه، فتدرس تاريخ الفكر الاقتصادي. فاكتشفت ان كتير من النظريات اللي احنا بندرسها على انها نظريات اقتصاديه هي مستبطنه، بتفترض افتراضات فلسفيه. فلقيت واضح ان الاسئله اللي عندي في الاقتصاد هحتاج اجاوبها في الفلسفه. فلقيت الاقتصاد بيزقني ناحيه الفلسفه، بيدفعني ناحيه الفلسفه، ولقيت الدين بيدفعني ناحيه الفلسفه. واجهت الامر الواقع اللي هو انا مش هعرف اكمل في اللي انا فيه. وعايز اقول لك يعني اهلي نقلتي من الهندسه للاقتصاد كانت غريبه بشكل كافي بالنسبه لاهلي، فما بالك والمجتمع. طبعا. فما بالك نقلتي من الاقتصاد للفلسفه. للفلسفه كانت صدمه ليا انا وصدمه للي حواليا بس بحمد ربنا ان انا عملت كده. الحمد لله. الحمد لله. انا بقرا عين شمس، فانا بعيد عنك خالص بقى، فاهم؟ يعني حاجه تانية خالص. من اكتر الحاجات تتعب معايا شويه. من اكتر الحاجات اللي انا برضو مش عارف ده يعتبر حاجه غلط تتقال في الاعلام ولا لا، بس يعني من اكتر الحاجات اللي نفعتني في حياتي عموما انا دخلت الجامعه الامريكيه. من ضمنها سهوله ان انا كنت احول من الهندسه للاقتصاد والتعرض للعلوم الانسانيه. يعني اظن لو كنت دخلت اي جامعه تانية ما كنتش هيبقى عندك، ما كانش هيتفرض عليا التعرض للعلوم الانسانيه، ما كنتش هكتشف ان دي نوع الحاجه اللي انا فعلا ممكن اكون كويس فيها، او على الاقل اعملها وانا بحبها. حلو قوي. أيوة. طيب لما تعمقت في الدين بقى، أيوة. الفلسفه، أيوة. هل كان عندك اي صدمه، اي حاجه كنت فاهمها ولقيت نفسك ايه ده انا كنت فاهم حاجات كتير قوي غلط؟ حصلت حاجه زي كده ولا؟ حاول تديني مثل، هقول لك موقف. اوكي. وتاني ده من المواقف اللي انا كشخص مهتم بالفلسفه بشوفه موقف مؤثر جدا، بس ممكن حد غيري يحس يعني اللي انت بتقوله ده. جميل ان هو اثر معاك يعني. انا طول عمري انا نشأت في بيت انا بعتبره متدين. طيب يعني بشوف ان القيم الدينيه حاجه مهمه جدا في بيتي، والتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم حاجه كبيره قوي في بيتي، التعلق بربنا حاجه كبيره جدا عندنا في البيت. وان كنا احنا الاسره اللي انت لو شفتها في المطعم مش هتقول بالضروره ان هي اسره يعني متدينه. فانا طول عمري مقتنع ان قناعاتي اللي شكلها الدين، وان الفكر الديني هو الشيء اللي اسس قناعاتي. لما كنت بعمل ماجستير اللي هو بتاع الفلسفة الأولاني، كنت بعمل ماجستير عن فيلسوف فرنساوي بيسموه أبو الفلسفة الحديثة، اسمه ديكارت، معروف بموضوع أنا أشك إذا أنا موجود. وأنا بقرأ له قررت إن أنا أقرأ
لفيلسوف او عالم هندي مسلم اسمه احمد السرهندي، كان عايش في نفس الوقت بالظبط في الهند. فمش عارف ليه جه في بالي انه يلا لما اشوف الشخصين اللي كانوا عايشين في نفس الوقت دول كانوا بيقولوا ايه، وانا متخيل ان انا الشخص اللي اتربى يعني تربيه دينيه وكده هيكون فكره اقرب لكتير قوي من السرهندي عن ديكارت. اوكي. ووجدت ان انا طريقه تفكيري اقرب لديكارت بكتير جدا، وان انا الكلام ده قادر افهمه وريليت ليه، وده مش قادر افهمه وريليت ليه. ووجدت ان ده معناه انه الفلسفه اللي مأثره فيا اكتر الفلسفه اللي جايه من عند ده، مش الفلسفه اللي جايه عند ده. وحسيت يعني ايه اكون متأثر بفلسفه انا مش متخيل خالص ان انا اكون اتأثرت بيها وانا ما تعرضت لهاش، والفلسفه اللي احنا بنقول ان هي شكلت ثقافتنا انا ما اعرفش عنها حاجه ومش عارف اتعامل معاها. ابتديت بقى افكر فكره يعني طب هل احنا فعلا مجتمع مبني على المعاني والقيم الدينيه؟ هل احنا فعلا مجتمع متدين زي ما بيقولوا؟ هل الانسان بالضروره اللي يعني بيبقى لما بقولك عايز اتفرج على نفسي واشوف قناعاتي جايه منين، ما بقتش عارف ان قناعاتي جايه منين. انا ايه انا ازاي في واحد وفكره ومدارسه هي اللي شكلتني وانا فاكر ان انا العكس بالظبط. دي من الحاجات اللي صدمتني، ان انا ممكن اكون فاكر ان انا بشوف الدنيا بطريقه معينه وانا طلعت بشوفها بطريقه تانية خالص. واكدت لي فكره ان انا عايز اعرف تاريخ الافكار اكتر وتطورها وازاي وصلت لي. وفي حاجات وصلت لها برضو انا كنت فاكر ان انا مقتنع بيها الاسباب دينيه وطلعت مقتنع بيها الاسباب اجتماعيه، او على الاقل مفهومي عن الدين هو عباره عن ايه طلع ملوش دعوه بكتب الفقه وكتب العقيده وكتب التفسير وكده. ودي حاجه برضو خضتني. اكتشفت ان كتير من فهمنا للدين مش جاي من الدين، جاي من المجتمع. دي برضو حاجة. عندك اي مثل تقدر تديهولي تبسط بيه؟ انا عارف ان في حاجات كتيره بس مفيش حاجه دلوقتي في دماغي بس. انا ذاكرتي وحشه جدا. اوكي. بس في مثل في بالي، مش عارف ده اكتر مثل مناسب ولا لا. ولو مش مناسب وعايز تنكشني طلع واحد غيره. اوكي. لما كنا بندرس في الفقه الحدود أي. الجنايات هي الحاجات اللي انت لما تعملها يبقى ليك عقوبة معينة. وجي الكلام عن الزنا. طيب انا مش يعني اخترت ادي مثال صادم بس مش عارف هو احسن حاجة ولا لا. وجي الكلام عن الزنا، فجي كلام عن الحدود لان الزنا ليه حد. وجت قصة واحد راح لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يشتكي له من مراته. قال له يعني يا رسول الله يعني امرأتي لا ترد لامسا، أي واحد بيتكلم معاها بتقول له أوكي. فقال له إيه النبي عليه الصلاة والسلام؟ قال له طلقها. قال له لكني أحبها. قال له إذن أصبر عليها. أنا حسيت إزاي ده الكلام اللي بيتقال في الحدود. يعني أنا مفهومي عن الدين إنه اللي غلط لازم يتعاقب وواحدة اتعاقبت وكده. وأصلا إحنا نظرتنا يعني الغلط غلط، بس نظرتنا ودي حاجة دي مشكلة كبيرة جدا في مجتمعنا. يعني نظرتنا للزنا نظرة سلبية وهي المفروض تكون سلبية من وجهة نظر الدين. بس في الست بقى بالذات انت متخيل النبي حمش كده، فاهم قصدي؟ هو حمش يعني القصدي يعني النبي يعني كل معاني الرجولة الحقيقية موجودة فيه. بس انت متخيل ان هو الشخص المصلح اللي هيقوم يقول ايه لا احنا ما ينفعش نغلط على الغلط ده. انا اكتشفت ان دي حاجة جبتها من المجتمع. ما قالوش هاتها لي، ما قالوش لا لازم تتعاقب، ما قالوش انت جوزها ومن حقك كده. قال له مش عاجبك طلقها. طيب قال له بس بحبها. قال له طالما بتحبها ادفع ضريبة الحب، اصبر عليها. فاكتشفت مجموعة من الحاجات زي الكلام برضو لما جه كلام في سياق كلام بقى ملوش دعوة بالفقه، ليه دعوة برضو بالتوبة. ليه برضو في نفس القصة انه انا كنت متخيل ان الشخص اللي يقع في ده محتاج يروح يقول للطرف التاني وكده. برضو عن شخص الشيء بقى الذكوري يعني اللي جوانا بالذات لو ست يعني وطلع يعني الاولى ليها شرعا ان هي تستر على نفسها وما تقولش لحد وتتوب الى الله وما حدش يعرف وكده.
انا عارف المثال ممكن ما يكونش لا فاهم، بس اكتشفت ان نظرتنا للمجتمع مشكله حاجات فهمت قصدك. كتير قوي ليها دعوه بالدين، وهي دي مش حقيقيه. خليني اقولها بطريقه تانية كده شويه، ان احنا بيبقى نظرتنا او اللي اتربينا عليه في المجتمع في عنف او في شده قوي، والدين فيه رحمه اكتر. أيوة. واكتشفت ان عموما فكره الاعذار مثلا في الفقه اوسع بكتير قوي مما احنا فاكرين. انه كذا كذا يعذر، كذا كذا لا مش لازم. حتى حاجات بحكيها لاهلي اللي هم مش متشددين وحاسين لا ما ينفعش الموضوع يكون بالسهوله دي. اوكي. فاكتشفت يعني انا كنت فاكر ان لما ادرس الدين هبقى مش عايز اقول مقفل، هبقى صارم اكتر. اكتشفت ان دراسه الدين اللي عملته فيا ان خلتني شخص منفتح اكتر من خلال الدراسه، مش من خلال دراسه الكتب القديمه اللي الناس بتقول عليها عنيفه وكده. شفت ان الكتب القديمه دي خلتني شخص الين، ممكن اسميها كده. سبحان الله. وانا كان غصب عني من جوه متخيل انها اكون انشف. احنا نظرتنا للدين، انا فاكر اول مره قابلت واحد من شيوخي وقال المبدا الاعلى والاكبر في الاسلام هو الحب. انا من جوه انا بحب الدين، ما ببالغش قوي كده، ما قلتلوش، بس من جوه مش قادر اصدق ان الدين كما يفهمه العلماء ألين مما انا كنت قبل ما اكون في المجتمع ده. مش عارف فاهم قصدي؟ لا فاهم، مع انك متربي في عيله يعني لينه. ايوه صح. أيوة. بس المجتمع اثر فيك اكتر. أيوة. وطلع اللي انا فهمته من الفقه انه ألين من عيلتي اصلا دي كمان. مع ان في حاجات معينه لا في حدود واضحه جدا طبعا. بس وجدت ان روح الفقه ألين، وان الشده اللي في الفقه من اجل اللين. يعني هي موجوده من اجل اللين. ووجدت اللين معتبر في جميع الامور الدينيه حتى الاشد اللي احنا بنشوفها اشد قسوه. صح؟ يعني قال لك مثلا لو واحد قتل، عقوبته ايه؟ اعدام. طيب مين اللي من حقه يعفو؟ ولي الدم. قال لك لو لقيت واحد قتل بس عمل حاجه تانية مثلا زي السرقه او حاجه تانية، عاقبه العقوبه الاصغر الاول مع انه يستاهل. قال عاقبه العقوبه الاصغر وعرف الشخص ولي الدم. لانه لو شاف ان هو يعني تعاقب شويه ممكن يتشفى من جوه فيعفو، فيسقط عنه العقوبه الكبيره. مع انك ممكن تخلص يعني المور افيشنت كنظام قضائي ان انت يعني تنفذ الكبير على طول. من قتل يقتل فالا لو عفى. ايوه ولي الامر. فانت بتحاول تشوف طرق حيل جوه الشريعه انك تشوف طريقه ازاي ممكن ولي الدم ده يعفو. تاني ده المثل اللي حاضر في بالي دلوقتي، بس انا بتكلم في فكره. لا دي معلومه ما كنتش عارفها خالص. أيوة. فبتكلم في فكره ان الموضوع حتى المسائل ليها دعوه بقضايا المراه والخلع وضرب المراه، لقيت الموضوع مش زي ما احنا فاكرين جوه المنظومه. فده صدمني شويه. انا طولت شويه في الاجابه. لا خالص بس استفدت منها قوي. انا شخصيا يعني خلتني دلوقتي بقيت مهتم اكتر اعرف اللي انت بتدرسه عشان مفاهيم الخاطئه اللي احنا اتربينا عليها، ودي هتلاقيها بقى كتير قوي. انت جبت حاجات صادمه، في حاجات تانية اصغر ممكن تبقى برضو كبيره قوي بالنسبه لنا. طب هاخدك بقى، هنرجع خطوه ورا كده. طيب. وسؤالي اكيد انت سالته لنفسك. اشرب قهوه. إني جاعل في الأرض خليفة. يعني إيه؟ ربنا خلقنا ليه؟ سألت السؤال ده نفسك قبل كده؟ إلى حد ما. أكيد، ما أنت دخلت في القصة دي. أيوة إلى حد ما. إيه؟ شوف في أسئلة أنا سألتها عشان نفسي، وأسئلة سألتها بحكم الدراسة. حلو. بيتهيألي ده من الأسئلة اللي أنا سألتها بحكم الدراسة. ربنا خلقنا ليه؟ يعني في فكرة هو ربنا خلقنا ليه بدل ما يخلقناش. عمر ما السؤال ده ما كان عندي. ربنا خلقنا ليه من ناحية أنا دوري إيه في الحياة. بيتهيألي من الحاجات اللي أنا سألتها. أوكي. الإجابة الملخصة من الكتب، يعني اللي مش أنا اللي طلعتها بس اتنقلت لي. بس أنا خلي بالك، أنا عايز أعرف وجهة نظر ده. يعني ده إحنا قلنا الفلسفة دي ممكن تبقى بتتفسر صح. على فلاسفة كتير صح. أنا عايز أعرف وجهة نظر محمد. صح. برضه هي مش وجهة نظر، يعني استفدتها من الدين. طبعا. ربنا خلقنا عشان نعرفه،
الإجابة دي فيها جانب فلسفي. فيها جانب فلسفي إن أنا مقتنع إنه الفلسفة بتوصلنا إنه أسمى شيء عند الإنسان المعرفة، وشرف المعرفة ممكن تسميها بشرف المعروف. فلو الإنسان الخاصية اللي بتميزه عن غيره من الكائنات إنه عنده قدرة على المعرفة متفاوتة. يعني في شخص عايز يعرف فلان وفلانة سابوا بعض ليه، صح. وفي شخص عايز يعرف مين حط جون مصر الثالث النهاردة، وفي شخص عايز يعرف ايه اسباب الفقر في المجتمع. ما تقدرش تقول ان كل الحاجات اللي احنا عايزين نعرفها دي بنفس الشرف. فشرف المعرفة بشرف المعروف. فلو فعلا في مطلق، يبقى اشرف معلوم هو معرفة المطلق اللي هو اوسع شيء، الواسع. فلو الانسان اللي بيشرفه المعرفة وفي معروف اشرف من المعروفات التانية، فشرف الانسان في معرفة الله سبحانه وتعالى. أنا قادر أشوف دي كحاجة فلسفية. ولما فاكر في الأول لما قلت لك الفلسفة بتساعد الإنسان إن هو يستقبل المنظومة الدين أو المعاني الدينية، فلما أكون أصلا شخص مشتغل في الفلسفة ومقتنع بالفلسفة ومقتنع بكده، ولاقي دين بيقول لي أنت اتخلقت عشان تعرف ربنا سبحانه وتعالى، ده بيحسسني إن أيوة الدين ده is onto something. لو أنا مش مؤمن بيه، ولو أنا مؤمن بيه أبتدي أحس نظرتي للدين وسعت أكتر، وقدرت أفهم إيه العلاقة بين الجانب الفلسفي والجانب الديني، فين الإنسان موجود عشان يعرف ربنا. حلو قوي. أقف هنا بقى. طيب يعني إيه دين؟ وإيه لازمة الدين في حياتنا؟ جميل. عايز تعريف الكتاب ولا عايز؟ أنا بكلم محمد. فقول لي التعريف اللي أنت إيه عايز الناس تسمعه. أنا بشوف إنه قلت لي الهدف معرفة الله. أيوه. تعالى بقى نخش الدين ولازمته في حياتنا. أنا بشوف إنه الإنسان ضيق جدا. وبشوف إن إحنا عندنا رغبة كبيرة جدا إن إحنا نشكل الحقيقة على مزاجنا، وعندنا رغبة دي أكبر من رغبتنا في إن مزاجنا هو اللي يتشكل على أساس الحقيقة. أوكي، تاني وبالراحة. طيب معلش اعذرني. إحنا عندنا رغبة كبشر إن إحنا عموما نركب، وتاني الركوب ده متفاوت. في شخص بيحاول يركب اللي جنبه، فده شيء بشع وكلنا متفقين عليه، بس ده مش بيغير رغبة الإنسان في الركوب، في التحكم. بيحاول يتحكم في حاجة في صورة إن هو مش متحكم، فبدل ما يركب اللي جنبه بشكل صريح، بيركب اللي جنبه بشكل وبيحاول يبرر لنفسه أصلا أنا بتحكم فيه علشان كذا. من كام يوم كنت قاعد جنب واحد صاحبي وابنه، وصاحبي ده ادى انستراكشن معين لابنه، ادى طلب، قال لابنه اعمل كذا. بعدها اقل من ثانيه قال لي مش عارف انا قلت له كده ليه. قال لي انا بستهيألي قلت له كده بس عشان عايز اتحكم فيه. ده وعي عالي جدا عند الشخص. وفي شخص يقدر يخبي دي في صورة التربية، وفي شخص يقدر يخبي دي في صورة ان انا مدير فلان، في شخص يقدر. فأحيانا الإنسان بيفضل يرتقي كده من صورة مفضوحة أكتر للتحكم لصورة أقل افتضاحا، والصورة أقل افتضاحا في إنه يقول أنا عايز أتحكم، أطلع نظرية. النظرية دي ممكن شخص يكون اكتشفها، وممكن يكون شخص بيحاول يأيف المعلومات اللي عنده على حسب طريقة تفكيره هو. فأنا بحاول أفهم الكون على مقاس دماغي، ولا بحاول أوسع دماغي عشان توسع تبقى مقاس الكون، بالتالي إن أنا أقدر إن أنا أفهم الكون زي ما هو مش زي ما أنا عايز أفهمه. حلو قوي. ففي مزاجي، وفي عاداتي وتقاليدي، وفي الطريقة اللي أنا نشأت بيها، وفي ثقافتي اللي بتخليني فاكر إن أنا شفت كل حاجة، وفي الآخر بطلع ما شفتش كل حاجة. والأصعب إن أنا أكون عايش في ظل ثقافة قوية متحكمة.
فاحنا سهل علينا ان احنا نراجع عاداتنا وتقاليدنا وافكارنا. الاوروبي اصعب عليه بكتير جدا. ليه؟ لانه ما تعرضش الهزه زي اللي احنا متعرضين لها. ما فيش حد اكبر منه دايما قاعد بيشككه في اللي هو فيه، فهو اسهل له ان هو يفضل عايش في رؤيته الضيقه. ده العكس، مع ان هي رؤيته تبان ان هي منفتحه ان هي وحر منفتحه. بس وانا لو فهمت. مكانه، احنا لو احنا اللي دوميننت صح. برضو، يعني احنا مجبرين ان احنا نتعلم كلامهم. هو مش مجبرين يتعلموا صح. كلامنا. وانا شايف ان دي ميزه لينا. انا اجبرت ان انا اتعلم الفلسفه الاوروبيه، هو مش مجبر انه يتعلم الفلسفه الاسلاميه او عايز الفلسفه العربيه. شوف عايز تسميها ايه. فاللي أنا بشوفه ان الدين بيحميني من دي. الدين بيحميني من ان انا اشوف الحياه بمنظوري، وبيقعد يكسر لي في منظوري ويكسر لي في طباعي لحد ما يخليني إنسان أوسع قادر يشوف الكون بجد. وده ليه دعوة بمعنى الخلافة. ممكن أديك مثل على ده لو تحب. بليز. هنفتح القرآن بنلاقي سورة الفاتحة، بعدها بنلاقي سورة البقرة. سورة البقرة بتعرفنا على 3 أنواع من البني آدمين: الكافر، المعاند، والمنافق اللي هو بيخبي، عايز مصلحة معينة فبيتظاهر بشيء معين، والمؤمن. وبعد ما بيكلمني على المؤمن بيديني أسباب إن أنا أبقى مؤمن. فبعدوا ربكم الذي خلقكم، ويتكلم على معنى خلق الكون وإعجاز القرآن فسبب الإيمان بنبوة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بعدين بيحكي لي قصة الإنسان، ومن أوائل الحاجات اللي بيحكيها لي على الإنسان إن هو خليفة، وإن ربنا سبحانه وتعالى شرفه على الملائكة وخلى الملائكة يسجدوا له. صح. وخلى الملائكة يسجدوا له ليه؟ ايه الحدث اللي حصل اللي خلاهم يعني يعترفوا انه اظهر علمه؟ علمه بايه؟ الاسماء اللي هي ايه؟ كتير من العلماء قالوا الاسماء الالهيه، اسماء ربنا سبحانه وتعالى، الله الحسنى، يعني اسماء الله الحسنى اللي كل حاجه في الكون تجلي ليها. فانت عرفتها، لو عرفت الشيء المتجلي تقدر تفهم التجلي، لو عرفت الصوره الاصليه تقدر تفهم الانعكاس. طب بعدين العلماء قعدوا كده يفكروا ايه اللي يخلي الانسان احسن من الملائكه، مع ان الملائكه يعني بياكلوا ويشربوا عباده ربنا. قالوا ان في اسماء الهيه الملائكه ما تقدرش تعرفها. زي ايه؟ زي التواب. الملك عمره ما بيغلط، صح، وعشان عمره ما بيغلط عمره ما بيتوب. ففي جانب من ربنا الملك عمره ما هيعرفه. فالانسان اوسع من الملاك من الناحيه دي. فالدين بيشكل الانسان التشكيله اللي تخليه قادر على التعامل مع الاسماء الالهيه، بالتالي يقدر يفهم الكون على ما هو عليه. ده اللي انا بشوفه وقتها. إني جاعل في الأرض خليفة، وقتها يقدر يبقى خليفة. ليه؟ لأن خليفة الله في الأرض، المعنى اللي فهمته من دراستي ومن استفادتي من المشايخ، يعني أنا قادر أتفهم فكرة إن أنت بتقول لي فهم محمد، بس أنا ما أقدرش أنكر فضل. يعني أنت مش بتقول لي أعمل كده، بس أنا برضو لازم أعترف إنه في أشخاص هم اللي برضو ساعدوني إن أنا أوصل للفهم ده. اكيد، لان كل واحد فينا النتاج طبعا بالظبط. جميل. حاجات كتيره قوي، هو مش لوحده كده شيطاني. أيوة. فاهم؟ أيوة. وانا انا عندي حساسيه شويه من فكره الاستقلال، ان الواحد فهم لوحده وكده. صعب قوي. فاللي انا فهمته منهم انه ان الخليفه ده خادم، انه الخليفه شغلانته ان لو هو فعلا عنده اتصال بالسماء انه يلقط من السماء ويدي. واحنا اتحط لنا في الاعلام فكره، مش في الاعلام، في اللي احنا شفناه يعني ان الخليفه ده بيضرب بايد ربنا. صح. في الناس اللي بتتكلم على الخلافه في العصر، في العالم المعاصر، صح، من سيطره برضه. من ضمن مشاكلهم الكبيره ان هم جعلوا الغرض من الدين السيطره. انا اللي شفته خادم. فمعنى ايه؟ معنى انه الانسان اللي يعرف الاسماء الالهيه اللي الكون تجليها هو احسن واحد يقدر يتعامل مع الكون، فيقدر يبقى خليفه، يقدر يحافظ على الكون ما يدمرهوش، ويعرف يتعامل مع كل كائن، لأن عنده نصيب من فهم الحاجة اللي الكائن ده متكون على أساسها.
مش عارف لا لا لا, واضحة لا ولا حلو قوي، لا حلو قوي. فده مفهومي للخلافة، اوكي. ان انا اعرف ربنا سبحانه وتعالى، ولما اعرف ربنا بجد هكون انسان قادر فعلا انه يكون ممكن نسميها الماسوره، الكلمه اللي بدماغي في الانجليزي الشانل، اللي الخير بيتدفق من خلالها للكون. ده فهمي عن الخلافه. حلو قوي، حلو قوي. طيب هاخد من كلامك سورة البقرة. ايوه. لما بتقول لي ان تعرفت على 3 انواع الانسان: الكافر، المتملق او المنافق، والمؤمن. ايوه. حد قبل كده كان قال لي مقولة برضو مش هنساها، هو فيلسوف. أوكي. هو بيتفلسف، مش عارف فيلسوف في نفسه. بقى فيلسوف في نفسه يعني. قال لي القرآن ده ده احسن على فكره في كتير قوي من الفيلسوف المتخصص. ممكن بجد؟ نتكلم فيها أوكي، برضه. ماشي. على فكره دراسه الفلسفه في الجامعه اوكي. برضه موضوع لذيذ، انا بحب اشوفه لذيذ. يعني دايما بحب اشوف ان الواحد يبقى عنده اهتمام، بس ساعات بشوف ان لو بقى مدعوم بعلم هيبقى ويل ستراكشرد اكتر. طبعا يعني طبعا. فقال لي على حاجة، قال لي القرآن ده عنده القدرة ان يطلع منك لو قريته تطلع منه ملحد، او وسطي، او متشدد صح. تكفيري، على حسب انت بتشوفه ازاي. اوكي. ايه رأيك في المقولة دي؟ محتاج افكر فيها. أوكي. لان اول مره اسمعها بالشكل ده. بس يعني هو الحق. اتفضل. سوري بس مش عايز اقطعك، بس هو يمكن يكون قصده كمان على التفسيرات المختلفة. ودي حكمة ربنا في حتة التفسيرات المختلفة. ده سؤال برضو عايز اساله لك، فهو سؤالين في بعض. جميل. يعني جميل، ممكن نفصلهم. اوكي. انا بشوف ان الحق فتنة. الحق فتنة. وبتبقى فتنة على حسب الشخص اللي بيتعرض له بشكل عامل ازاي. يعني المشركين اللي جم قالوا احنا كنا وبني عبد المطلب كفرسي الرهان، احنا والأسرة بتاعت بني عبد المطلب بنتنافس دايما مين اللي له السيادة، يطلع منهم نبي واحنا ما يطلعش مننا. ده الشخص اللي كل ما الحقيقة بتتعرض له بطريقة أوضح كل ما بيتضايق منها أكتر. زي الشخص اللي عامل عملة، كل ما هيبان له أكتر فضيحته كل ما هيعند أكتر، وكل ما هيغل أكتر، ما هيبقى عنده غل أكتر، وكل ما هيبقى كاره أكتر. الشخص اللي مش مستعد يتقبل إنه في حاجة أكبر منه بيبقى لازم يتعامل مع الحق التعامل ده. بقول لك مثلا شفتها بعيني، مشايخنا بيتكلموا على إنه الكافر اللي هيخش يخلد في النار ده هو اللي بيسموه الكافر الذات الكفرة، اللي هي الكافر المعاند اللي تبين له الحق وكفر جحودا ومات على الكفر. أنا كنت قابل الكلام ده عشان كنت مريحني، بس كنت حاسس ان الشخص ده مش موجود. يعني مين اللي هيبان له الحق وينكره؟ صح. doesn't make sense. وبعدين قلت ايه، دي حاجة من الحاجات. لو أنا قلت يعني ايه، في حتة جوايا أنا قابل الكلام. عارف لما تكون قابل حاجة بس في حتة جواك بتقولك تضحك على نفسك، حتة الكلام بتقولي بص، لولا ان انا الناس دي انا عارف ان هي محترمه كنت اقول ان هم بيجملوا الصوره عشان العصر الحديث وكده. لحد ما لقيتها في كتاب من اللي هم بيقولوا عليها الكتب الصفراء القديمه بتاعت العلماء وكده، لعالم انا يعني بعشقه، يعني كتابه جنب سريري، كتبه جنب سريري، اسمه الامام عبد الوهاب الشعراني. اوكي. لقيته هو وبينقل عن غيره، بس انا لقيتها في كتاب من كتبه ان الشخص المكلف هو الشخص اللي اتضح له الحق وانكره. دول موجودين فعلا. وقال هرجع لدي، وقال ان ده شيء يعني صعب ان يعرفه غير ربنا سبحانه وتعالى. يعني انا لو قاعد جنبنا دلوقتي طارق، وطارق اتضح له الحق وهو انكر، انا هعرف ازاي؟ صح. انا ماليش دعوه. انا ليا ان انا عامله معامله غير المسلم. بمعنى ايه؟ بمعنى ان لو هو هيتجوز بنتي هقول له معلش يا طارق مش هقدر. ده اللي ليا، ده اللي يهمني في كونه مؤمن ولا مش مؤمن. عند ربنا سبحانه وتعالى في الاخره احنا ملناش دعوه. يعني في الشريعه بيميزوا بين كافر الدنيا وكافر الاخره. كافر الدنيا ده الايه؟ الشخص الذي لا ينطبق عليه احكام المسلمين. كافر الاخره دي بقى اللي ربنا هيحاسبه على انه الشخص اللي انكر الحق وكده. ما تخصش اي حد فينا، مش مأذن لنا في حياتنا ان احنا نجزم بده. بس كلمه كافر هنا
كافر الاخره اللي احنا لسه أيوة. كنا بنتكلم عليه ده، أيوة. وكافر الدنيا ده حطهم في ميزان واحد كده، ان انت احنا برضو صح. مجتمعنا مش مجرد بس ما جوزوش بنتي، صح. لا ده فاهم. صح. بس دي برضو مشكله في طريقه تعاملنا مع الدين ومصطلحات الدينيه. بالظبط كده. ممكن فانا نرجع لها. عايزك تبقى توضح لي ممكن برضو نرجع المصطلح لها، ده. بس أوكي. نرجع لتاني نقطه. ماشي. فانا مقتنع الحق فتنه، بالتالي النقطه دي واضحه حتى حلو. في سوره ياسين. مم. ربنا سبحانه وتعالى بيقول سيدنا محمد لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون. خلاص اللي واضح له الحق بالطريقه دي ولسه بينكر، يعني ما تشغلش بالك بيه قوي، لانه واضح ان هو ازعج شيء جواه. فانا مقتنع بفكره ان ممكن القران واحد يقراه ويطلع كاره الدين. انا بيتهيألي هي من الناحيه دي. انا بيتهيألي يا اما القران بيوقفني قدام نفسي وقفه انا مش قادر اقفها، يا اما انا ما قدرتش افهمه، او منطبع في دماغي افكار او تفاسير مغلوطه فمخلياني بالعكس مش قادر اقراه غير بالطريقه دي. وده بالنسبه لي شخص يعني مسكين. مش مسكين بمعنى يعني مسكين بمعنى فهم. يعني احب اساعده. فاهم قصدي؟ يعني مش هتضايق منه على قد ما انا هتضايق عليه. اوكي. انا شايفه شخص اتظلم. وشايف انه ممكن يطلع شخص بتهيألي وسطي. انت قصدك يعني شخص متزن. بالظبط. يعني بقول لك ممكن يطلع منك كذا نسخه على حسب انت بتبص عليه ازاي. وانا عندي برضو قناعه شخصيه ان في تفسيرات كتير قوي اتربينا عليها غلط. صح، انا موافقك. تفسيرات للقران اتربينا عليها غلط، وساعدتنا ان احنا نتعامل مع اي دين تاني بطريقه. انا موافقك. يعني ده حاجه. والحاجه التانية ان بحس ان انا كل شويه مع السن ومع الواحد كل ما بيكبر كل ما بيقرا القران تلاقي جمل نورت كده. صح. تبقى قريتها قبل كده وعديتها كده مره واحده تلاقيها نورت. أيوة. قدامك. أيوة. فكره التفسير انت عايز تكمل في عايز اكمل دي بعد كده نرجع دي كانت النقطه الجايه. فممكن شخص يقراه ويطلع شخص متزن، بيتهيألي ده المطلوب. وممكن شخص يقراه ويطلع شخص متشدد. اللي انا هقوله لك بيتهيألي ده في ال100 سنه اللي فاتوا. ال100 سنه اللي فاتوا حصل خلل في منظومه الفهم الدين، خلت يحصل تشدد مش في محله. بس انا عايز اقول لك تاني ده ظاهره جديده. مش معناه ان مفيش اراء في التاريخ صعبه، في اراء في التاريخ صعبه، بس في فرق بين ان واحد يكون عنده راي صعب وبين ان المنظومه تكون صعبه. في ناس عندها اراء صعبه طبعا، واكبر درس في ده مفيش معصوم. عالم الدين اللي قضى حياته كلها يغلط، مش معصوم. وحتى سبحان الله في معنى حد من شيوخي قاله لي مره على عالم من العلماء المفسرين من اكبر واهم واعمق فلاسفه الاسلام، عنده حاجات في تفسيره صعبه قوي تحسها واضحه ان هو ازاي عمل ده. فحد من شيوخي مره قال لي ملمح حلو قوي. قال كأن ربنا سبحانه وتعالى من كتر ما الشخص ده عظيم ربنا خلاه يغلط غلط يوريك انه مش معصوم. غلط انت مش قادر تفسره له عشان يوريك ان محدش معصوم مهما كان عقله كبير. فحتى الواحد يتغير منظوره للشخص اللي بيغلط ده ان ده حكمه من حكم ربنا. فانا معاك في تفاسير صعبه جدا، بس كونها اتحولت لمنظومه تفسيريه انا بيتهيألي ده شيء مش موجود غير في العصر الحديث لما حصل حاجه اسمها انقطاع السند. انقطاع السند يعني السند ده عباره عن ايه؟ مين اللي يعني كلف وامر بتبليغ بتوصيل للقرآن للعالم؟ سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ميز بين الصحابة وائتمن بعضهم على نقل أمور معينة في الدين، وكأنه يعني قال إيه دول اللي يتسمع كلامهم بعد كده، كأنه أرشدهم أذن لهم إن هم يبلغوا كلام ربنا. تبليغ كلام ربنا ده حاجة كبيرة طبعا. في فرق ما بين إن أنا شخص عندي علاقة مع ربنا وبحاول أفهم الدين فعندي أفهام، وما بين ان انا اشيل مسؤولية ان انا انقل الفهم ده لحد غيري. فحصل من سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام زي كده تكليفات لمجموعة من الصحابة ان انتوا اللي تنقلوا، لان الصحابة مش كلهم زي بعض، دي حاجة برضو الناس بتنساها، ان انتوا تنقلوا فهم الدين ده لمن بعدكم. وهم أهلوا من بعدهم اللي هي اللي بنسميها احنا بالمصطلح يعني مش المعاصر بس، يعني نشأ بعد كده مصطلح الإجازة. الإجازة دي اللي هي اللي أنا يعني إن الشخص ده أصبح يجوز له الفتوى إن هو يفتي أو يعلم الناس الدين بطريقة معينة. فكان عندنا شيء اسمه السند المتصل اللي هو إيه؟ اللي هو فلان ما تكلمش
في الدين غير لما الجيل اللي قبله قال له انت مؤهل. اوكي. حصل عندنا في القرن ال19 وال20 تخلي عن المنظومة دي. المنظومة دي جابت لنا ناس بفهم للدين مختلف عن الفهم اللي كان عندنا في 1400 سنة اللي فاتوا، اللي من ضمنهم مثلا بكل بساطة حاجة زي داعش. طيب داعش في كلامها كتير جدا معتمدة غير يعني من ضمن المصادر حد زي مثلا ينفع أقول أسامي حد زي سيد قطب. طيب سيد قطب لو تقرأ كلامه قال لك أنا قريت كلام المفسرين ده لقيت كله ما يفيش منه رجع، وقريت كلام الفقهاء لقيت يعني مش ده الإسلام اللي ربنا بعته لنا، وقرر إن هو يدينا تفسير جديد في الإسلام من عنده. فقال حاجتين، قال مجموعة كبيرة من الحاجات. حاجتين اللي ممكن أتكلم عليهم دلوقتي. قال إن ربنا سبحانه وتعالى ما أرسلش الدين إلا من أجل الحكم، فجعل أساس الدين هو الحكم، بالتالي جالنا فكرة إن الخلافة هي الحكم. فكرة جديدة أصلا، فكرة جديدة. الخلافة مش الحكم. الخلافة لما تيجي تبص على كلام العلماء يقولك التخلق بأخلاق الله، إن المعاني الأسماء الإلهية دي الإنسان يتخلق بيها. طيب فجاب لنا دي، وجاب لنا حاجة خطيرة جدا، حاجة مفسرين كلهم محدش قالها قبله غير الناس اللي هم بيسموهم الخوارج، اللي يعني كفروا سيدنا علي، يعني ما سابوش حد ما كفروش علي بن ابي طالب كفروا. جه في قالت ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. قال بس اي حاكم ما يطبقش الشريعه زي ما انا فاهمها كافر، واي شخص رضي بالحاكم ده زيه كافر. وابتدت تستفيد جاهليه المجتمع والعزله الشعوريه والخلافه والتمكين، دي بيسموها المنطلقات السبعه للفكر التكفيري. كل ده جديد. المنظومه الدينيه دي، منظومه فهم الدين دي منظومه جديده، اللي انا فاهمه ان هي منظومه انقطعت عن السند. تاني، انا هقرا القران برؤيتي انا، مش هخلي الرؤى المتوارثه سنه جيل ورا جيل ورا جيل هي اللي تتحكم فيه، مش هخلي فيه معيار فوقيه. لو تبص في كلام سيد قطب بيقول لك يعني خلوا التفسير كانه صناعه عقليه. هو لازم صناعه عقليه، لازم يكون في معيار، يا اما كل واحد هيالف دين جديد وبالتالي يتحرف صح. الدين لازم يكون في معايير، لازم يكون في معيار انا امتى صح وامتى غلط. هل ده معناه انه ما حدش يقول راي ما اتقالش قبل كده؟ يقول بس الضوابط دي ضوابط علميه مش ضوابط تحكميه. ما اعرفش عندنا مجال ان احنا نتكلم فيها ولا لا، بس في ضوابط علميه. فاللي انا عايز اقوله، التفسيرات اللي جابت لنا الناس المتشدده اللي احنا عانينا منهم في حياتنا ده شيء جديد علينا خالص، وسببه من وجهه نظري اللي انا استفدتها من غيري فكره انقطاع السند. فكره انه انا من كلام شكله حلو مبارك، انا من حقي افسر القران زي اي حد، انا مش هرضى بالكهنوت بتاع الناس دي، فانا هقول انا عايز اقوله. ماشي، طلعت لك شخص عنده عقد معينه ناحيه المجتمع، استغفر الله العظيم مش قصدي على الشخص، شخص غاضب جدا يفسر القران تفسير غاضب جدا، يلامس ناس غاضبه جدا لاسباب مفهومه ومشروعه، يحولوا الدين للشيء اللي احنا شفناه لما داعش طلع. ده التطور الطبيعي بقى لحد انا بيتهيألي ده التطور زي ما ممكن يطلع لنا حاجات حلوه ان الواحد يفكر تفكير اللي بيسموه حر، انا مش متاكد انه حر. ممكن يطلع لنا حاجات وحشه جدا. انا بيتهيألي الضابط، نرجع تاني للفلسفه المعياريه. ازاي افرق ما بين الفكره المستنده الى دليل، وافرق ما بين رغبتي الشخصيه في جعل الشيء اللي بيلامس هوا عندي كانه شيء ليه دعوه بالدليل. فاكر كلامنا عن المنطق في اول حلقه؟ هي التاني قالك يعني انا لازم اقعد ادرس منطق قبل ما افسر. لو انت مستشعر مسؤوليه انك تروح تقول للناس ربنا عايز منكم ده، لازم طبعا تتعلم ومن تعمل ايه. طبعا وصعب جدا تحط رقابه على القصه دي، ده كل واحد بقى يعني فاهم. بالظبط. طب بس ده هيخليني اسالك سؤال بقى، موضوع السند وموضوع الضوابط العلميه اللي انت قلت عليها. هل في الاسلام ما يدعو ان انت تفكر وتسال؟ قطعا. اوكي. لان في حاجتين كده ملخبطين شويه. دايما الفلاسفه بالنسبه لنا وتربينا كده على الافلام للاسف ان هم اسهل ناس الشيوخ تكفرهم. صح. وحصل من ده كتير
ودايما بشوف ان هي بتبقى ممكن تشوفها حتى في ايامنا دلوقتي، ان انت ممكن تلاقي شيخ راجل جميل وكل حاجه بس ما يقدرش يجادل فيلسوف. ودي بتضايقني. صح. فاهم؟ لان انت النهارده الناس كلها بقت في دعوه للفكر والناس بتفكر وبتاع ف ومن زمان بقى اتربينا عليه، شفنا حتى في الافلام في ابن رشد مثلا، بغض النظر ان ممكن يكون في مغالطات في الفيلم في حاجات اللي انا فهمته بعد كده، بس فكره ان انت واحنا بقى صغيرين، لا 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 حرام اقعد افكر كده، عيب. صح. عارف الحتتين دولت مع بعض ملخبطيني شويه. أيوة. فعايز اعرف منك، في حاجه في ديننا بتدعوك ان انت تفكر وتسال وتدور؟ أيوة. طيب، الدين فيه واجبات كتيره ولا لا في فروض؟ طبعا. ايه اول فرض؟ مساله بيسموها في كتب العلم اول مساله، اول الواجبات، اول واجب على المكلف. ايه اول واجب على المكلف؟ معرفه الله. طيب، بعدين استندوا قاعده تانية. شوف القواعد دي عقليه. قالوا ما لا يتم الواجب الا به فهو واجب. ما يعني لا إيه؟ يتم الواجب الا إلا به به فهو واجب. أوكي. الشيء اللي هو شرط في حصول الواجب هو كمان واجب. بمعنى، هل ربنا أمرنا بالوضوء؟ لا، ربنا أمرنا بالصلاة، بس عشان ربنا قال لنا ان شرط الصلاة الوضوء بقى واجب ان انت تعمل ايه؟ اوكي تتوضى. فهمت. فأول الواجبات معرفة الله. فقالوا طيب، بالتالي هل معرفة الله دي بديهية ولا حاجة ممكن الناس تختلف فيها؟ حاجة ممكن الناس تختلف فيها. قالوا يبقى أول الواجبات النظر، البحث، النظر في أسباب الإيمان بالله سبحانه وتعالى. فجعلوا أول فرض على الإنسان إنه يعرف منظومته العقدية مبنية على إيه. بس أحيانا ده بيكون حكم متشدد. هل كل إنسان لازم إن هو يبقى يروح يعني يدرس فلسفة؟ محدش يشتغل. لا طبعا. صعب جدا إن أنت تقول لإنسان أنت مجبر إن أنت تقدر ترد على كل شبهة وكذا. لا، صح. انت مطالب بشيء اسمه الدليل الاجمالي. معنى ايه؟ ان لو قالوا لك يا فلان انت مؤمن ليه، ما تقولش والله انا لقيت الناس مؤمنه فامنت زيهم. لا، يبقى عندك سبب مقنع بالنسبه لك. وكل ما تتعرض لامر يشككك لازم تروح تتعلم الرد على ده. ففي الرأي اللي بيقول لك لا لا ابعد الفكر خالص، وفي رأي متشدد شويه موجود عندنا اللي هو رأي المعتزلة. دايما المعتزلة بيعترضوا علينا على ان هم ناس خفاف، اعتزلوا يعني الناس بس غير اعتزلوا الناس ان هم يعني ارائهم بسيطه. بالظبط كانوا مشدين جدا. بجد. حكموا بكفر الشخص اللي يؤمن من غير دليل. اللي يؤمن من غير دليل كفروه. ففي تطرف شويه. صح. كفروه. بعدين عندنا ناس كده في مجتمعنا بيدعوا ان احنا نرجع للمعتزله عشان كده من غير ما يقروا كتب. ده شيء برضو بيضحك. ما احنا بناخد الاسم وبتقول ده ناس اعتزلت الناس، فدي ناس كبير. اكيد وهم اعتزلوا الناس فعلا. بس الموضوع مش بس كده. بس بتاخدها كده وتحكم عليهم بقى ان هم كانوا ناس جميله، بس واضح ان كان في. فالرأي اللي يعني اجتمع عليه اغلب المسلمين اللي هو يعني قول اهل السنه انه النظر واجب، والشخص اللي لا ينظر مش كافر، عاصي، بس مش مطلقا عاصي لو كان عنده أهلية النظر. في ناس تركيبتها ما فيهاش أول الحتة دي. صح. لو شخص عنده أهلية النظر لا مكلف. ما تروحش تتعلم ماث بعمق وفيزياء بعمق وتاريخ بعمق بعدين تسيب الدين للآخر. أصبحت شخص ما عملش واجب من واجباته الدينية. مؤمن وكل حاجة بس مذنب، لأن هو أثر في حاجة. بس أول الواجبات النظر. حتى فاكر لما قلت لك كانوا بيألفوا شعر كده يحفظوه للطلاب المبتدئين. قالوا دي كانت حاجة مثلا بيدرسها واحد عنده 12 سنة. لك إذ كل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب لله والجائزة والممتنعة كذا لرسل الله فاستمع. في حاجة مش حافظها قوي اللي هو لازم يعرف إيه الأمور الواجبة لله والجائزة والممتنعة كذلك في حق الرسل. ما يقول لك إيه؟ إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخلو من ترديد. أي شخص أخذ توحيد كده الإيمان بالتقليد إيمانه لا يخلو من ترديد وتردد. يقول لك فانظر في نفسك ثم انتقلي للعالم العلوي ثم السفلي تجد به صنعا بديع الحكم لكن به قام دليل العدم. عشان الطفل يحفظ
إن هو لازم يعرف إن هو ينظر، وينظر في إيه؟ ينظر في نفسه، وينتقل للعالم العلوي اللي هو السماوات، ثم السفلي تجد فده شيء مركب في منظومتنا العلمية، تركيب شديد جدا. بس تاني هرجع وأقول لك ما كناش نعرف. من الحاجات اللي فاجئتني إن إحنا بالنسبة لنا أصل الإيمان بالقلب، ويطلع الناس في الأفلام والمسلسلات، منها أفلام جديدة مش عايز أقول أسامي، لما يروح يسأل أسئلة بالعقل يقولوا لا الإيمان بالقلب وكده. الإيمان بالقلب طبعا، الترقي في الإيمان بالقلب. سيدنا إبراهيم عليه السلام لما قال له ولكن ليطمئن قلبي، هو كان مؤمن صح، بس كان عايز يترقى في الإيمان. عشان كده فرقوا الإيمان درجات. في الإيمان مجرد إن أنا عارف إن ربنا موجود، وفي إيمان أنا عارف ربنا، عندي علاقة شخصية مع ده. أقوى إيمان أنا أكون شايفه زي ما أنا شايفك دلوقتي، فأكون عبد متأدب في نفسي، متأدب في معاملتي مع أهلي، متأدب في معاملتي مع مراتي، متأدب في معاملتي مع الأضعف مني، متأدب في معاملتي مع الأقوى مني، وراضي بأن ربنا حطه في مكان أقوى مني. كل دي حاجات بتعظم جوه الإنسان لما يعظم حضوره مع الله سبحانه وتعالى، لما يشهد ربنا شهود معين مش مجرد التصديق. فالإيمان درجات، دي حاجة برضو بنتعلمها لما ندرس منظومة زي دي. فالمنظومة مبهرة وأكبر بكتير قوي مما كنت فاكر. أنا منبهر. هي منظومة مبهرة جدا، صح. وأنا على فكرة يعني مستوايا فيها برضو مستوى واحد مثلا في تانية جامعة، يعني مانيش مخلص تعليمها ولا دراسات عليا ولا كده. واللي تعرضت له كافي إن هو يبقى مبهر، فما بالك اللي أنا مستني ان شاء الله السنين الجايه طبعا اتعلمها. طبعا. وده اللي خلاني اخد قرار ان انا ارجع من انجلترا بعد ما كان عندي حياه هناك كده. ما خلصتش تعليمي الشرعي، وحاسس ان انا ناقصني كتير قوي لو ما خلصتوش. ليه؟ منظومه بجد مبهره. لا انا منبهر وزعلان قوي، يعني والله زعلان على قد ما انا منبهر، لان المعلومات اللي انت بتقولها لي دي كاني اول مره اسمعها. هي ممكن يكون فيها اجزاء فيها كتيره فيا عشان محظوظ، ربنا كتب لي ان انا قابلت ناس فتحوا لي دماغي كده شويه، فبقيت ابص المواضيع بطريقه ابسط. بالعربي كده ببص في ورقتي، ما ببصش في ورقه حد تاني، فاهم؟ فمخليني في نفسي في حالي. بس العادي والانطباع العام والكل اللي بتسمعه غير الكلام اللي انت بتقوله خالص. ده حقيقي. انت بتقولي حاجه جديده. ده حقيقي. وانا عموما بحس الشيء انا دي مشكله مش عارف عنها ايه. عارف كان في احصائيات كده اتكلموا عنها، انه مثلا الخبر الكاذب في تويتر بيتنشر 6 أضعاف الخبر الصادق. انا عموما بحس الحاجه اللي بتهيج المشاعر وكده وبتثير الغضب وبتطلع ترند الحاجات اللي ترند، الحاجات كتير قوي بتكون الحاجات التافهه. مش قصدي تافه من اي حد ولا اي شخص لا ولا كده، بس قصدي الشيء كل ما يزيد عمقه كل ما بيصعب ان هو ينتشر في المجتمع. هي طبيعة الأشياء، ربنا خلق إن التطرف صوته أعلى من الاعتدال للأسف. دي معضلة نحلها. هل نحلها بمزيد؟ مثلا في ناس تقول مثلا مزيد من الرقابة. أنا قادر أفهم اللي بيقول كده ليه؟ لأنه شخص فرستريتد من إنه طب يا جماعة ما أنا عمر ما صوتي ما هيبقى عالي قد الشخص اللي بيهد عموما بيخلص شغله أسرع من اللي بيبني. نعمل إيه؟ لو قلت سيب لهم هما الاثنين المجال في نفس الوقت، اللي بيهد هيخلص شغله اسرع بكتير قوي. انا مش بقولك ده عشان الرقابه، انا عندي اعتراضات على الرقابه لاسباب معينه. انا مش ضد الرقابه لمجرد الرقابه، انا في امور كتيره ممكن اكون موافق على الرقابه بس بشروط. ومش مش شايف ان الشروط دي متحققه النهارده. بس انا بقول لك it's very frustrating انه شيء مزعج جدا ومقلق ومحزن انه شيء زي ده مش مكتوب له الانتشار. والاسباب كتيره، مش بس كده، في اسباب كتيره لده. صح. في اسباب من ضمنها انه اللي عنده ابن ذكي مش هيوديه الازهر. يعني هيبقى عايز يسفره بره، هيبقى عايزه على الاقل يدرس حاجه. طيب لو انت فضلت احسن عقول مش بتخليها تتعرض لده، مين اللي هيكون بيحاول ان هو يقدم ده للناس؟ الشخص اللي لو مش هنقول عليه متشدد او كده، نقول الشخص العكس بقى خالص، اللي امكانياته ممكن العقليه في عبقرة في الازهر.
انا مش بقلل من الناس اللي بتخش لا. ازهر، انا بس بتكلم على فكره انه طبيعي بالاسباب كده بال1 2 3 طبيعي ان ده يكون من اقل المجالات. على فكره نفس السبب اللي لو ابنك ذكي مش هتخليه يدرس فلسفه ولا تخليه يدرس تاريخ، لان دي حاجه ملهاش مكانه مجتمعيه. بس ما نزعلش لما فهمنا للفلسفه يكون سيء، ما نزعلش لما احنا ما نكونش عارفين تاريخنا. ما هو مين اللي هيكتب تاريخنا لو محدش بيخش يدرس التاريخ؟ ففي اسباب كتيره بتساهم في الوضع اللي احنا وصلنا له من ان المنظومه الغنيه دي مظلومه. بس يعني احنا هنخش على موضوع المجتمع والعالم لان في حته مهمه قوي احنا لسه عندنا. أوكي. احنا هنعتبر ان ده جزء اول، نخش على جزء تاني. بس قبل اقفل الجزء الاول ده عايز اتكلم على الحته بخصوص الازهر بالذات، لان انا عارف ان في علم مرعب عندهم ونيه جميله، بس هو ما بيتكلمش اللغه اللي انا بتكلمها 100%. فما بالك بالولاد صغيرين. صح. دي المشكله الاساسيه. صح. يعني فكره لما بيتكلموا على تجديد الخطاب الديني، هما بيتكلموا عليها من منظور ان لازم يبقى فيه افكار ممكن تبقى شبه الحاجات اللي انت بتشرحها لي كده، بس انا شايف اللغه اهم طبعا. زي ما انت غنيت لي غنوه بتاعت النحو. فاهم الفكره؟ انت اخذ الحق صنعه زي ما بنقول. صح. ولو انا عايز اخد حقي لازم ابتدي افهم، لكن احنا بنتكلم من فوق. صح. واقول لك حاجه تانية، مش بنتكلم فوق بس من فوق بس من ناحيه الصعوبه، بنتكلم من فوق من ناحيه انتوا تسمعوني وانا ما اسمعكوش. صح. الاشخاص اللي بيتكلموا في الدين صح. كتير قوي منهم بيتكلموا من فكره خلصوا رايكم يا جماعه عشان اقول لكم الحق فين، عشان اروح عشان رايح اقول للناس تانية الحق. دي مشكله كبيره جدا موجوده في المنظومه. في عالم كبير قوي اسمه ابو حامد الغزالي. طبعا ده من اعظم عقول العالم اللي برضه مظلومه في عصرنا، لان طلع عليه اشاعات معينه ان هو عشان كفر الفلاسفه ودمر الفلسفه في العالم الاسلامي وكده. اصل انا بقرا له كتاب دلوقتي فعشان كان بتاثر بيه قوي. بقرا له الغواص. طيب ايوه ده كتاب ريم. أيوة. خطير. ايوه وريم جميله. لا هي ريم شخصيه جميله جدا. لا يعني الكتاب انت عارف لما تخش في كتاب كده ومش عايز توقف، انا بستنى الوقت عشان اقراه. صح. قصه عايز اقولها على الغزالي تقول لك برضه حالتنا الفكريه في مجتمعاتنا عامله ازاي. الغزالي طلع عليه اشاعه اكاديميه في القرن ال19 ان هو الشخص اللي قضى على التفكير النقدي في الاسلام عشان كفر الفلاسفه. الاشاعه دي فضلت بتدرس في الجامعات الاوروبيه لحد نهايه القرن ال20، لحد ما ظهر جيل من دارسي تاريخ الفلسفه الاسلاميه اللي قالوا يا جماعه احنا قارينا الراجل ده غلط. واصبح النهارده مفيش انسان مؤرخ في الفلسفه الاسلاميه يحترم نفسه بيقول الكلام ده، بل بيقولوا العكس. كنت قريب قاعد مع واحد اسمه تنالي كيوكنن، هو رئيس قسم الفلسفه في جامعه نيويورك في ابو ظبي، وقال لي اي انسان بيحاول يفهم النفس البشريه من غير ما يقرا ابو حامد الغزالي احمق. قال لي فولش، ترجمتها مش عارف احمق ولا لا. صح. راجل كبير قوي. احنا بقى في مجتمعنا لسه عايشين قصه من 150 سنه، هم بره خلصوها وتخلصوا منها وما بقوش يدرسوها في كتبهم، ولسه احنا عندنا الطبقه اللي بتسمي نفسها طبقه المثقفين لسه بيعيدوا نفس الكلام تاني. فشوف احنا يعني بعاد ازاي. بس نرجع تاني للغزالي. الغزالي عنده كتاب كبير، اكبر كتاب كتبه اسمه كتاب احياء علوم الدين. اول كتاب اسمه كتاب العلم. اكتر كتاب العلم ده اكتره او يعني الغرض منه نقد فئه العلماء في المجتمع، ان انتوا يا جماعه مش معنى انكم بتدرسوا دين انكم احسن من بقيه الناس. وده شيء متفشي عندنا النهارده، واللي بيكلمك ده اول واحد فيهم. ممكن اعرف امثل ان يا جماعه لا انا بعرف اتكلم مع الناس وكده، بس طبعا جوايا حته حاسه اللي هو يا جماعه انا اسف يعني قاري كلام ربنا يعني فقولوا رايكم. بس يعني في الراي عندي ربنا يعني يتوب علينا كلنا من ده. بس دي مشكله حقيقيه موجوده. ففي مساله لغه الخطاب فيها تعالي وفيها علو. بس هرجع تاني واقول لك هي كمان لغه الخطاب ثقافه. يعني ليه انا النهارده اقدر اتكلم معاك وافهمك وتفهمني، وممكن شيوخي اللي انا اتعلمت منهم ما يقدروش يتكلموا معايا لان نشأتهم مختلفه، ثقافتهم مختلفه. انا قادر استخدم الريفرنس بوينتس اللي انت قادر تشوف ان هي مناسبه عشان نشأتي ونشأتك في مجتمعات شبه بعض. فبرضو طول ما مجتمعاتنا اللي تيسر لها تعليم معين مش احسن او اوحش، اللي نشأت نشأة معينه في بيئه معينه بثقافه معينه بافلام معينه بنوادي معينه، مش بتودي ولادها يتعلم. اللي هيكلم المجموعه دي في الدين واحد منهم.
يعني دي بتهيألي من المعاني ربنا سبحانه وتعالى اتكلم معانا فيها في القرآن لما قال لنا إنه كل نبي بيرسل بلسان قومه، باللغة اللي قومه يقدروا يفهموها. الله. فطول ما احنا ما فيش ناس مننا بتاخد المسؤولية دي على كتافها، طول ما مش صح. المشكلة مش هتتحل. فأنا شايف ده شيء مهم وضروري قوي. وعلى موضوع الأطفال، أنا برضو شايف إحنا في وضع إنه في مفاهيم معينة لازم توضح قبل ما تتبسط للأطفال. اللي أنا نفسي فيه يعني أنا بشتغل في مؤسسة طابة، أنت عارفها، وفي ناس بتقعد تقول لنا يا جماعة أنتوا في طابة إحنا ولما تعرفنا عليكم استفدنا، لازم تعملوا حاجة في علم النفس، لازم تعملوا حاجة في الليدرشيب. أنا بقول لهم لأ، أنت يا فلان بتاع علم نفس شفت إن أنا عندي حاجة مفيدة، شيل المسؤولية وانت روح اعمل حاجه ليها بعلم النفس مستفيده بالمفاهيم اللي انت شفت ان هي مهمه. صح. حد ليه دعوه بمحتوى الاطفال يشوف ان في مفاهيم معينه مفيده، بس كون ان مؤسسه واحده تعمل كل حاجه تشيل الفاتوره كلها صعبه. بتهيألي مش دي الطريقه اللي هتودينا المكان اللي احنا عايزين نروح. مش ببرأ ساحه المؤسسه متاخره في حاجات كتيره جدا، منها جوانب علميه ومنها جوانب اخلاقيه ومنها جوانب عدم ادراك. يعني في عقول كبيره مش مدركه للاولويات. حد من شيوخي قال مره معنى حلو قوي، قال المشكله ان احنا في حريقه على الارض، والميه اللي احنا عايزين نطفيها بيها اصحابنا بيعملوا بيها شاي. ففي كتير مش قادره تقبل. حد من شيوخنا مره ادى خطبه في طلاب الازهر انه يا جماعه في ناس كتير بتشك في الدين واحنا مش بنديهم الاجابات اللي هم محتاجينها. اللي قام بعده قال لا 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 ما تخافوش، يعني موجة الإلحاد دي بتيجي وتعدي، ومن 100 سنة حصلت الموجة الفلانية ونامت، والموجة الفلانية ونامت. في ناس مش قادرة تشوف إنه في ناس، وأول شخص اللي بيلحد ده هو أصلا شخص فاسق ونفسه بتحاول تسوله وتقنعه بالإلحاد علشان هو عايز يعمل حاجات مش مظبوطة دي مش سامح له بيها. فده برضو نوم في العسل يعني. فأنا بقول لك المنظومة فيها جانب كبير قوي نوم في العسل، بس هنضحك على نفسنا لو قلنا ان هي دي المشكلة الوحيدة. طيب كل ما اقول ده اخر سؤال نقفل بيه الجزء الاول تجرني في حتة تانية يعني. اخر سؤال ونقفل على الجزء الاول نخش على الجزء التاني مهم. بما اننا بنتكلم على الاطفال، اربي ولادي ازاي؟ او بمعنى تاني، اديلهم خلاصة تجربتي اللي هي ممكن تبقى اوقات كتيرة جدا فيها حاجات غلط، ولا اسيبهم ازرع فيهم ان هم يدوروا، وكل حاول بس ان انا اديهولهم قلب سليم؟ لما ربنا يرزقك ان شاء الله هتعمل ايه؟ سؤال صعب. التنظير في التربية طبعا اصعب حاجة في الدنيا طبعا. انا يعني لسه ربنا ما رزقنيش باولاد، بس اخواتي عندهم اولاد وانا بعتبرهم اولادي. ولما بتعايش الواقع، التربية حاجة صعبة جدا. فشخص مش متخصص في ده وما عداش بالتجربة صعب قوي ان هو ينظر. بس هقول لك فكرتين في بالي. اوكي. فكرة كانت سأل عنها حد من مشايخنا وقال يعني اللي عايز يكرم ولاده يديهم وقت. اللي عايز ولاده يعني يكون اداهم الحاجة يديهم وقت، ما يديش نفسه أعذار في ان انا مش بديهم وقت. احنا مع بعض اللي يقدر يعني. صح. دي حاجة اتقالت لي. الحاجة التانية ليها دعوة باللي انت قلته. انا بشوف ان فكرة انا ادي ولادي الادوات واسيبهم هم يكتشفوا لنفسهم كده، انا بشوف فيها ظلم للاولاد. بالدليل انه يعني الناس بتحاول تعمل ده في الدين، بس في الحاجات التانية لا. يعني في حاجات انت هتبقى مصر ان هو يعرف الحاجة الصح لان دي المعلومة الصحيحة، بس كأن في الدين لا، كأننا بنشوف انه نقل الدين كبت اكتر مما هو صح. خدمة. صح. بس هو نقل الدين خدمة. لو انا مفهومي عن الدين انه توسيع للانسان وتوسيع للنفس وتوسيع للمدارك، لو انا فعلا مقتنع بده، انا هبقى ظلمت اولادي لو انا ما اديته لهمش. وفي فرق ما بين عشان ادي ولادي ده مختلف عن ان انا اديهم من الاوامر والنواهي. الاوامر والنواهي انا بتهيألي لازم يبقوا عارفينها، بس انا بشوف احنا برضو بنظلم او الاجيال الصغيره، بس ده تنظير مني يعني. خد الكلام لا لا خالص، العكس. ده تنظير مني. بنظلمهم لما كل معرفتهم للدين بتبقى اعمل وما تعملش.
واحيانا زي ما كده حد برضو من مشايخنا مره قال الاهالي بيستقوا بالدين على اولادهم. مش قادر ازرع جواه القيمه دي، حرام. طيب بنظلمهم لما بنخلي الدين ده بالنسبه لهم بدل ما نعرفهم على الدين من بابه اللي هو العلم. انا العلم والدين عندي شيء حاجات. العلم والدين والرحمه، ربنا وسعت كل شيء رحمه وعلما. ربنا دايما بيقرن لنا الرحمه بالعلم في الدين. وسيدنا محمد بعث رحمه للعالمين وبعث معلما. يعني يبقى حلو جدا لو حد تتبع كل الشواهد اللي بتقول ان الرحمه والعلم دول حاجتين جايين مع بعض. فانا شايف ان نرحم ولادنا بالعلم. والعلماء بيقولوا ان عموما بيقولوا ان المفهوم الصح عموما للفهم الدين ان الانسان اول حاجه يعرف هو مؤمن بايه، وبعدين يعرف ايه الاخلاق اللي هو مطالب بيها من حيث كونها اخلاق كعبد لربنا. طالما في اله وانا انسان، ايه الاخلاق المفروض تكون عندي؟ ولو دي استقرت عندي بيبقى سهل علينا بعد كده افهم الاوامر والنواهي. هو الامام الحداد بيقول احنا ماشيين بالعكس، بندي الناس اوامر ونواهي، بعدين شويه كده وبندخلهم في الاخلاق ومش بنقول لهم انتم مصدقين ايه. فمش بنديهم اصلا الصوره اللي هو بعدها يقدر يسكن الاوامر والنواهي. فانا بشوف ان العلم مشينا بالعكس مهمه جدا. ان هم يشوفوا ده فيا قبل ما يسمعوه مني ككلام. لو ولادي بيسمعوا مني ان انا مش المفروض ابقى غاضب وانا شخص غاضب، صح. مش هيصدقوني ومش هياخدوني سيريسلي. فكره ان انت you give them time، تديهم وقت، you lead by example، بتكون انت قدوه كويسه ليهم زي ما بيقولوا وبتعلمهم. انا شايف التعليم مهم. حرام انا في حاجات كتير في حياتي كنت متلخبط فيها، ولما ابتديت ادرس دين ابتدت توضح لي، واعرف ناس كتير كده. وحرام ان انا اخلي ولادي يضطروا يمروا باللخبطه دي. حتى معاني كتير، حتى يعني بلاش يعني اكلمهم عموما عن معاني العفو. اول شيء ربنا سبحانه وتعالى بيقوله للعباد يوم القيامه، ايه اول حاجه ورد في الحديث في الترمذي اظن؟ اول ما يقول الله سبحانه وتعالى للعبد: هل احببتم لقائي؟ فيقولوا نعم احببنا لقائك. فيقولوا لما احببتم لقائي؟ يقولوا له رجونا عفوك ومغفرتك. فيقول قد اوجبت لكم مغفرتي. عرف الاولاد ان ده الاله اللي انت بتتعامل معاه. يكبر بيهابه وبيراعيه بس مش حاسس ان هو متربص بيه. حرام احرم ابني من ده. فانا شايف ان في معاني معينه وتدرج معين في الفهم موجود في الكتب اللي احنا بندرسها، بس موجود بلغه مش هقول لك مش اكسسبل لاولادك. ممكن ما تكون فاكر لما انا قلت لك اول ما تقرا السرهندي لقيت نفسي مش فاهمه. موجود، ومحتاجين كلنا نكون بنحاول نشوف ازاي ممكن نشتغل مع بعض على انه يحصل. بالمناسبه كتاب احياء علوم الدين للغزالي، في واحده امريكانيه اسمها عائشه جراي هنري، جوزها كان تلميذ جد عقيل. بجد؟ طيب هي اسلمت هي وجوزها، وعامله مشروع بيترجموا كتاب الغزالي. كتاب الغزالي متقسم ل 40 كتاب، 40 جزء. اللي هو احياء علوم الدين بيترجموه للانجليزي. بعدين بيجيبوا اكسبرتس في التعليم للاطفال يترجموا الانجليزي ده لكتاب للاطفال فيه صور والوان واكتيفيتيز وكده. واحنا عيالنا الانجليزي بتاعهم احسن من العربي للاسف. ان شاء الله نعرف نصلح ده. برضو محتاجين منظومه تحاول تساعدهم ان هم يصلحوا ده. بس كتب في ناس ابتدت تشتغل في الحاجات دي. كتب الغزالي في الحاجات دي مثلا مفيده، لان الغزالي مثلا عنده فصل، عنده كتاب عن الصلاه، بس مش اسمه كتاب الصلاه، اسمه كتاب اسرار الصلاه، اللي هو ايه؟ معاني الصلاه. انت بتصلي ليه؟ بيخلق فضول كده. ايوه، يعني احسن ما يقولك بقى لازم تصلي، او بيخلق وبيربطك فضول بالمعنى طبعا اللي من ورا الصلاه. طبعا. ولو انت اديت ده للاطفال من هم صغيرين اظن هتبقى اديتهم فايده اكبر. هتبقى ظلمتهم لو ما اديتهمش ده. الكتب دي نزلت ولا لسه في مشروع ده؟ في مش كلهم الترجمه، فالمشروع لسه مش كل كتب اجزاء الكتاب اترجمت للانجليزي، ومش كل اللي اترجم للانجليزي اترجم للاطفال. وبالمناسبه بعض اللي اترجموا للاطفال ابتدوا يترجموا للعربي، فاحنا بنترجم من الترجمه. طيب يعني اول ما يبقى عندك اي حاجه يعني اللي يطلع الموجود موجود. اللي يطلع قول لي بليز. بليز هبعتهولك، وهو مفيد وبتهيألي ولو في لينك برضو حابب ان احنا نحطه في الحلقه. يعني مهمه قوي حاجه زي كده، مهمه حاجه زي كده. يا ريت ان شاء الله.
احنا لسه ما خلصناش، طيب، هنقف هنا بس جزء بريك. اول، ناخد بريك ونخش على الجزء التاني. بالظبط، تشرب بالظبط قهوه. الدين مش اهلي وزمالك. كنت بشتغل في مؤسسه طابه، ويعني قريب جدا من الحبيب علي الجفري. بقول قصه ممكن تكون غريبه شويه. هل عمرك حسيت ان انت احسن من ناس تانية؟ بالتالي الكبر ده حاجه صعبه قوي انها تخرج من قلب الانسان. انا عايز التعايش الحقيقي هو اللي مبني على ان انا شايفك غلط وقادر اعيش معاك، مش اللي مبني على ان انا بحاول انكر الاختلافات. نظرتي للاديان كالاتي: